إذا الآن سنتعرف على البوتنسيال électrostatique d'une charge ponctuelle. Alors ندير لا ديفينيسيون ديالو. alors أول حاجة عقلتو على داك لا سيركولاسيون élémentaire اللي سميناها E scalaire dl. هذه هي لا سيركولاسيون élémentaire E في البوان M scalaire dl. alors هذه كتساوي ندير العلاقة اللي غنحتاجوها موان dV ديفيرونسيال de V. V هو البوتنسيال électrostatique. بطبيعة الحال كنا درنا واحد الفيديو على هاد الديفيرونسيال. بطبيعة الحال شنو كنقول دي في شنو كتعني؟ هي واحد لا فارياسيون ديال لا فونكسيون في بور ان شونجمون انفينيتيزيمال ديال الفاريابل. الى رجعوا للفيديو باش ديال الديفيرونسيال. دونك دي في واحد لا فارياسيون صغيره ديال لا فونكسيون في. الوغ انا بغيت نقلب على البوتنسيال. دونك دي في ايكال موان او سكالير دي ال. صافي. وهذا اللي كنا ديجا حسبناه، هاد او سكالير دي ال دي في كانت تحسب هي موان كما قلنا كنا حسبناه لقيناه كيو على 4 بي إبسيلون زيرو وهنا ار كاري دي ار. هو هذا اللي كنا لقيناه كيو على 4 بي إبسيلون ار كاري دي ار. الو بغيت انا في اللي هو البوتنسيال. الو شنو كيساوي؟ هي البريميتيف. ما درتش لي بور ندير غير البري. هادي شنو كتعني؟ البريميتيف. صافي. دونك في سي لا بريميتيف ديالاش دي في. هذا هو في. دونك كندير بريميتيف ديال دي في بطبيعة الحال. دونك سي لا بريميتيف ديال موان كيو على 4 بي إبسيلون زيرو ار كاري دي ار. الوغ في ايكال بطبيعة الحال موان كيو على 4 بي إبسيلون زيرو كتخرج وشنو كيبقى لداخل؟ 1 sur r carré dr. دونك شكون هي البريميتيف ديال 1 sur carré؟ هي ناقص 1 على r. دونك الأصلية هذه هي ناقص 1 على r، مع هاد الناقص غترجع زائد. إذا شنو هي؟ سي كيو على 4 بي إبسيلون زيرو r. بطبيعة الحال بلوس كونستونت، لحقاش ديما كنزيدو كونستونت لحقاش ما درتش لي بون ديال لانتيغرال. كنت درت هنا او بي مكنتش غنزيد هاد الكونستونت. صافي. دونك هذه كتعني لا بريميتيف. الوغ هذا شنو كيتسمى؟ لو بوتنسيال. الوغ دابا ندير بصفه عامه لو بوتنسيال الكتروستاتيك في واحد لو بوين ام. هاد البوين ام دو ليسباس. بطبيعه الحال المسافه ما بين لا شارج اللي دارت والنقطه ام هي ام. بحال دابا لا شارج هي هذه كيو وهذه بوين ام د ليسباس. المسافه بيناتهم هي ار. صافي. باش نعقلوا شكون هي لا ديستونس ما بين لا شارج و لو بوين ام. الوغ لو بوتنسيال الكتروستاتيك في هاد لو بوين ام سي كيو، يعني داك لا شارج اللي دات لو شون الكتروستاتيك سور 4 بي إبسيلون زيرو ار بلس كونستونت. وهذا هو التعريف ديال لو بوتنسيال الكتروستاتيك ديال من دون شارج بونكتويل، واحد لا شارج في لو بوين ام. دونك دابا خديت فوالا عندي واحد لا شارج كيو وعندي دو بوين د ليسباس اللي هما ا و بي. لا ديستونس اونتر ا و كيو هي ار ا وهادي ار بي. دونك عندي واحد لو بوتنسيال في لو بوين ا غنسميه في ا وعندي واحد لو بوتنسيال الكتروستاتيك في لو بوين بي اللي غنسميه في بي. الو على حسب التعريف كنا خرجنا التعبير ديال لو بوتنسيال ديال واحد لا شارج يعني بونكتويل اللي هو هذا. دونك انا بغيت في ا بوتنسيال في البوين ا. الوغ شنو غيساوي؟ كيو هي هاد لا شارج ديالنا اللي كريات لو شون الكتروستاتيك سور 4 بي إبسيلون زيرو ار ا بلس كونستونت. دونك في بي هي نفسها كيو سور 4 بي إبسيلون زيرو ار بي. صافي. بلس سي. دابا غادي نحسب في ا موان في بي. طبعا هادشي سي مع سي وغادي نعمل بكيو على 4 بي إبسيلون زيرو عامل شنو غتبقى هنا؟ 1 على ار ا ناقص 1 على ار بي. ولا تفكرتوا هادي شكون هي هادي؟ 1 على ار ا ناقص 1 على ار بي مضروبه في هادشي هي اللي كنا لقينا هي لا سيركيلاسيون ديال لو شون من ا ل بي. هي هادي لا سيركيلاسيون من ا ل بي.
Alors كنا درناها في الاول. دونك لا سيركيلاسيون من ا ل بي هي لانتيغرال من ا ل بي او سكالير دي ال، واللي حسبناها بطبيعه الحال بوغ اون شارج بونكتويل، حيت صافي خديت انا اون شارج، هاهي اون شارج بونكتويل. Alors la circulation ديال لو champ électrostatique créé par une charge ponctuelle من A ل B راه هو هذا التعبير ديال قلنا Q على 4 بي إبسيلون عامل 1 على R A ناقص 1 على R B. دونك شنو غادي نستنتج تالي VA moins VB égale donc c'est l'intégrale من A B E scalaire dl. Ça veut dire la circulation. Donc الفرق هذه قاعدة دابا VA moins VB هو الانتيغرال من A ل B E سكالير دي ال، ولا ناقص إلا درنا B لتحت و ألفا خصني ندير ناقص، يعني كتساوي ناقص الانتيغرال من B ل A E سكالير دي ال، وهذه شنو كتعني لا سيركيلاسيون. ألوغ VA يعني بطريقة أخرى نقدر نكتب VA moins VB سي لا سيركيلاسيون من A ل B، هي لا سيركيلاسيون من A ل B. بطبيعة الحال لا سيركيلاسيون قلنا ne dépend pas du chemin suivi justement le point de départ ou le point d'arrivée، قلنا بلي راها conservative. الوغ الى تفكرتوا واحد الفيديو ديال الغراديون، دونك رجع نكتب هذيك العلاقه، قلنا او سكالير دي ال هي موان دي في، ياك نعاودو نكتبو هادي. دونك دي في هي موان او سكالير دي ال. وتفكرنا واحد العلاقه ملي درنا التعريف ديال الغراديون دي اف، يعني الفارياسيون ديال اف هي الغراد غراديون دو اف داك لو بوان ام ولا شنو سكالير دي ال. دونك الا قارنتو ما بين العلاقتين دي اف هي دي في، دي ال هي دي ال. دونك شنو كيعني هذا ناقص او هو الكراد ديال اف، دونك ناقص او هي الكراد ديال من ديال اف، شكون هي اف هي في. اذا كنستنتج التالي بهذه علاقه باللي او او ناقص او هي الكراد ديال في، بمعنى او نديو ناقص لهن E, le champ, le point M, c'est moins le gradient ديال V le point M. هذه قاعدة أخرى. Alors, يعني définina le champ électrostatique sous forme de gradient. Alors, le champ électrostatique E égale moins le gradient ديال V. V c'est un champ scalaire. Dernière vidéo dit là, donc c'est un champ scalaire, ça veut dire qu'il change hein, le point M, le point M. Il fait l'espace qui change le champ, au fond le potentiel électrostatique, donc c'est un champ scalaire. Alors E c'est moins le gradient de V avec V un champ scalaire. بطبيعة الحال قلنا VA moins VB شكون هي؟ سي لانتيغرال دو A B E سكالير دي ال، ça veut dire هي لا سيركيلاسيون دو A B. دونك بعد ما تعرفنا على لو شون او لا البوتونسيال الكتروستاتيك دون شارج بونكتويل، دابا نتعرفوا على البوتونسيال الكتروستاتيك دان انسومبل دو شارج بونكتويل. دونك عندي بزاف ديال لي بوين P1 P2 jusqu'à Pn، في البوين P1 ديال لا شارج Q1 لا شارج Q2 jusqu'à لا شارج Qn. كلهم غادي يكريو لنا كاين واحد لو بوتونسيال في البوان ام، هادي عندها واحد لو بوتونسيال في البوان ام، هادي الى اخره. دابا غادي ندير الفي في البوان ام. الوغ شنو هو الفي في البوان ام؟ هو لا الصوم ديالهم. دونك هو البوتونسيال ديال هادي زائد البوتونسيال هادي الى اخره. دونك هو لا صوم اي من واحد لان ديال اش هنا 4 بي إبسيلون 0 صافي. وهنا غادي ندير Q1 plus Q2 plus Q3 plus صافي. إذا نسميها كلها QE صافي. والمسافة هاد المسافة من هنا سميتها P1 M، هادي P2 M، P3 M حتى لهادي PN M. دونك غنسميها PE M. دونك هو لا الصوم ديالهم. بطبيعة الحال غير خديت هاد السي زيرو. علاش؟ أنا حاولت افترضت غادي نفت الا خديت واحد النقطه ام في الانفيني بعيده بزاف، يعني في في الانفيني، الا كانت هاد ام بعيده بزاف على لا شارج، هذا التعريف هذا البوتونسيال هذه اللي كانت غير شارج وحده صافي. الا كانت عندنا اون سول شارج البوتونسيال ديالها في البوان ام بطبيعه الحال انا عندنا كونستونت، خديت انا واحد البوان ام بعيده بزاف في الانفيني. الوغ في في الانفيني شنو كيساوي كيو على 4 بي إبسيلون 0 بطبيعه الحال هنا الانفيني. علاش؟ لان المسافه ما بين لا شارج بوان ام بعيده بزاف، وهذا كيعطينا طونفير زيرو. الا كانت هنا الانفيني هذا كيمشي لزيرو. دونك السي شكون هي زي زيرو. اصلا البوتونسيال
البوتنسيال في الانفيني غادي يكون زيرو صافي البوتنسيال في الانفيني زيرو هادي غتعطي زيرو دونك سي ايكال زيرو بحال هاد لا كونستونط عطيتها زيرو الوغ الا كانت لا كونستونط ديالي زيرو دونك البوتنسيال في البوان ام ديال هاد لونسومبل دو شارج هو لا سوم اي من واحد ان كيو على 4 بي ايبسيلون بي اي ام دونك دابا ندوزو ديستريبيسيون فولوميك دو شارج نفس الشيء خديت دائما خدام بلا كونستونط زيرو الوغ هاد لو بتي فوليوم دي دو في كيكري واحد لو شون الكتروستاتيك في البوان ام بطبيعه الحال اذا كاين واحد لو بوتونسيال اليمونتير في البوان ام غنسميه هنا دي في دونك هاد شويه د هاد الفوليوم اللي كاين في النقطه بي اسوسي او بوان بي كيدير لنا واحد البوتونسيال في النقطه ام دونك شكون هو دي في حسب بحال هادي دونك دي كيو غير بلاصتو نكتب دي كيو لحقاش في هاد دي في كاينه دي كيو على 4 بي ايبسيلون زيرو والمسافه من هنا لهنا اللي هي بي ام بليس كونستونط حنا قلنا عطيناها زيرو افترضنا باللي في الانفيني البوتونسيال كيداير في الانفيني يعني في الانفيني افترضنا باللي راه نول مزيان دونك هذا دي في دابا انا بغيت في بوتونسيال في البوان ام الوغ هو لانتيغرال ديال قلنا بطبيعه الحال درت لانتيغرال يعني ثلاثه د لي زانتيغرال هنايا باسكو لا ديستريبيسيون ديالنا فولوميك دونك ديال دي كيو على 4 بي إبسيلون زيرو صافي بي ام اللي هي ديك المسافة شكون هي دي كيو بطبيعة الحال بما أننا ديستريبيسيون فولوميك هي عقلتو عليه هي رو دي في دونك رو في النقطة بي دي في وهذا هو التعريف الوغ البوتنسيال الكتروستاتيك ديال هاد لا ديستريبيسيون فولوميك دو شارج بوان ام هو لانتيغرال تريبل ديال رو في النقطة بي دي في سور 4 بي إبسيلون بي ام كندير هاد لانتيغرال صافي دابا الا درنا ديستريبيسيون سيرفاسيك الوغ لا سيرفاس اليمونتير دي اس اسوسي او بوان بي كتكري عندها واحد البوتنسيال عفوا في البوان ام اللي هو غنسميه دي في عفوا اللي هي دائما دي كيو على 4 بي إبسيلون زيرو المسافه من هنا لهنا نسميها بي ام بطبيعه الحال دي كيو هي لا شارج اللي كاين هنايا لا شارج اللي كاين هنايا بطبيعه الحال هي سيغما فوا دي اس باسكو هذه سيرفاس دونك هي سيغما في النقطه بي دي اس قرينا هادشي في داكشي في الاول ديال لي دونسيتي تشارج بي ام دونك في اذا شنو غادي يكون في هو لانتيغرال غندير دوبل باسكو عندي سيرفاس لانتيغرال ديال دي في وشكون هي دي في هي هادشي دونك سيغما بي دي اس سور 4 بي إبسيلون زيرو بي ام دابا الا كانت عندي ديستريبيسيون لينيك دو شارج في البوان ام الوغ هاد لا لونغور اليمونتير اللي هو دي ال كيدير لنا واحد بوتونسيال في البوان ام اللي سميتو دي في شحال كتساوي بطبيعه الحال دي كيو على 4 بي إبسيلون زيرو بي ام المسافه من هنا لهنا بطبيعه الحال كيتسمى لونغور اليمونتير اسوسي او بوان بي شحال هي دي كيو بما ان ديستريبيسيون لينيك دو شارج هي لامدا فوا دي ال sur 4 pi epsilon 0 pm donc شكون هي في هي l'intégrale dv donc c'est l'intégrale ديال لامدا دي ال sur 4 pi لامدا في البوان بي بطبيعة الحال إلا بغينا حتى هنا ممكن ندير بوان بي 4 pi epsilon 0 pm دونك هادشي كله دونك هذا هو عفوا البوتنسيال الكتروستاتيك بالنسبه للديستريبيسيون سواء لينييك ولا سيرفاسيك ولا فوليوميك دونك هذا هو ليكسبرسيون ديالها بطبيعه الحال هادشي كله اعتبرت باللي في لانفيني يعني الا خديت واحد لو بوين ام بعيده بزاف على لا شارج ولا على لا ديستريبيسيون دو شارج في لانفيني البوتنسيال في لانفيني اعتبرنا بلي راه نول ملي كنقول بوتنسيال نول في لانفيني سافو دير داك لا كونستونط راها زيرو اذا هذا بالنسبه لي ديستريبيسيون بالنسبه لي كان عندي ان انسومبل دو شارج بونكتويل انا عندي شارج مفرقين يعني شارج هنا شارج هنا شارج هنا دونك شنو هو البوتنسيال في بوين ام هو لا سوم ديال كيو على 4 بي إبسيلون بي اي ام بطبيعه الحال دائما لا كونستونط خديتها زيرو بطبيعه الحال في لانفيني اعتبرناه كيساوي